كم مرة سمعت حدا بيشخر بالليل وقلت لحالك يا لطيف شو هالإزعاج؟ بس الحقيقة إنه الشخير مو بس صوت مزعج، ممكن يكون إشارة لشيء أكبر عم يصير خلال النوم. كتير ناس بيعانوا من حالة اسمها انقطاع التنفس أثناء النوم، وهذا الشيء بيأثر مو بس على النوم، حتى على القلب، الدماغ والمزاج طول النهار. اليوم بنيكل دوز رح نحكي عن تطور طبي جديد وذكي جدا، علاج بينزرع تحت الجلد ليحفز عصب اللسان ويخلي النفس طبيعي طول الليل. رح نفهم أكثر كيف بتشتغل هالتقنية ومع مين بتنفع. اليوم معنا ضيف دكتور أحمد ياسين بهجت، استشاري أنف وأذن وحنجرة وجراحات النوم في مستشفى الزهراء بدبي. هذا البرنامج برعاية مستشفى الزهراء دبي، لأن صحتك تستحق الأفضل.